مساء الخير عليكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. انا راني الحمد لله، وانتم ثانيك ان شاء الله تكونوا في صحه جيده. que vous soyez en très très bonne santé avec un bon moral. وان شاء الله يا ربي هاد الفيديو اللي حنبداوها اليوم فيها هكذا، فيها اون روتين، فيها اون غوسيت، فيها يعني متنوعه كوموندي. البنات بيان سور راني طولت عليكم، جو كومبرون، نفهم ونفهمكم. البنات ما نقدروش نديرو توجور لي فيديو اي سا سرا توجور لا ميم شوز. دونك واحد ما نقدروش، سي امبوسيبل. كيما دوكا راني وريت لكم درك هكذايا غدوه سا سرا باغي، سا سرا لو ميناج. دونك ما نقدرش ندير لكم uniquement le ménage ou les recettes ou là, il faut quand même du changement. Donc هكذا كاين واحد يطول يومين 3 ايام jusqu'à une semaine pour préparer une vidéo parce que c'est pas facile. لازم تعرفوا بلي c'est pas facile. انا j'aime pas هذوك les vidéos qui se ressemblent، اللي دايما كيف دايما التسياق، دايما الشغل دايما. دونك il faut quand même de temps en temps faire des arrêts باش نديرو دي فيديو اللي ينفعوكم، سورتو اللي ينفعوكم وينفعونا. هذه هي لو بوت تاع une femme ولا une personne اللي دير qui prend tout son temps pour ouvrir une chaîne. باش دير une chaîne YouTube لازم لها تنفع الناس، تنفع لي فان تاعها. هذه هي. جيسبر كو فوز الي بيان. فوالا شوفوا هنايا راهم اليامات راهم بداو يتسقموا، راه الحال بدا يعني راهو فرانشمون راه الحال شباب، مي كاين شويه بروده. هنا جو سوي سور لو بالكون كما راكم عارفين. في اليامات هادو الشابين وكاع. دونك اسكو جي في خرجت هاد لي فوتاي هادو دو جاردان اللي درتهم هنا في البالكون باش مع الصباح هكذا اون برون ان كافي اون امورو ou bien en solo ou bien avec des copines. c'est vraiment agréable. ما نكذبش عليكم، سي تري تري agréable هكذا في يامات كيما هادو واحد هكذا يريح سور اون شاز ولا حاجه ويتمتع بالطبيعه ويتمتع بالسمش، يتمتع. سي تري تري امبورطون. سورتو هادو بون اللي عندهم دي بالكون، اللي ما عندهمش الله غالب عليهم. جو كومبرون بيان سور. سي بور سا حنا نشوفوا بزاف لوطوروت الناس تخرج هكذاك وكاع يروحوا هكذاك في الغابه اي تو سا باسكو باغ لو مونك دو سوليي اي لو مونك دو لوميير اللي عندهم في الدار. هذه هي اللي يخرجهم دائما باش يروحوا ويخرجوا ولادهم وكامل. مي كيما حنايا هكذا كان كيما عندهم دي بالكون، عندهم دي كور، فريمون سي دي جون تري تري شانسو. هنايا عندي واحد هكذا ميده هكذا صغيره نستعملها انا بزاف في البحر، مي كيما دركا الياماتهم شابين وكاع. فوالا ريغاردي كوم سي بو، سي مانيفيك. هكذا خرجتها و جي بريباري ان كافي بور موا اي بور مون ماري هكذايا باش نكسروا ونهضروا ونستمتعوا بالحال. و سورتو البنات، لي في لي غارسون كاملين راكم تشوفوا، سورتو واحد يتمتع de la vie. La vie c'est très très important. الحياة هذه يعني قصيرة بزاف، il faut en profiter. وعندي هنايا فوتوي هكذا بليون، ça c'est pour une troisième personne comme on dit. c'est surtout pour ma fille ou une personne هكذا تجي ولا elle profite avec nous. فوالا. دونك كما قلت لكم الدنيا هذه قصيره ما فيها والو. راكم تشوفوا واش راهو صاير، راكم تشوفوا الناس كيفاش راهي تموت، راكم شوفوا في لي بي يا دي بي فرانشمون سي مالوغو، سا في بوكو دو بين. راهم يدفنوا فيهم بعيد الشر علينا وعليكم avec des pelleteuses. franchement c'est catastrophique. راه الدنيا راه الله يستر وخلاص. نقولوا ربي يستر ويسترنا ويستر جميع المؤمنين يا ربي، ويستر كامل هادو نتوما اللي راكم تشوفوا، اللي راكم نتوما مواليكم والديكم كامل. ربي ان شاء الله يسترنا من هاد الوقت هذه الصعيبه اللي راهي. شوفوا هاد لو فيروس هذا با حنا اون ريفيان اون بار توجور سور لو فيروس. هاد لو فيروس هذا فرانشمون راه طول بزاف، وراكم تشوفوا بلي هم لي فاكسان كالكو فوا ils font pas d'effet, ils font plus d'effets secondaires. و فرانشمون العالم راهو حاير. ميم هاد لي سcientifiques ils savent plus où mettre de la tête. Donc
profitons de la vie, profitons du soleil. الناس ما ديروش العيب ما بيناتكم، ما تحقروش بيناتكم. راكم تشوفوا هذه الدنيا كيفاش راهي تجري، كيفاش الناس هذه راهي تموت. شوفوا الناس هذا المرض هذا اللي ربي اللي ربي يعني قاسوا علينا. دونك il faut profiter des moments heureux. واحد يستجب ربي سبحانه. واحد اللي راهو غلط، كاين بزاف الناس راهم غالطين في هذه الدنيا. واحد اللي راهو غلط لازم يعاود يولي طريق الخير. واحد اللي راهو يعني غلط في حق الناس لازم يطلب السماح. واحد سي فرانشمون سي اتونسيون ردوا بالكم. راهي الحاله راهي ما تعجبش ما تعجبش ما تعجبش. Alors dès qu'on a un petit moment de détente, واحد يبروفيت sa famille sans faire du mal. بلا ما واحد يروح يضر الناس. بالكم اياكم واياكم واياكم تروحوا تضروا الناس. الدنيا هذه شوفوا كيفاش راهي دايره، راهي فريمون راه الفنا بزاف. يا بوكو énormément de décès. Le monde il commence à, franchement on était je crois nous étions à 1 milliard de personnes sur la terre. Donc je crois que nous sommes vraiment, ça diminue. Alors autant faire du bien. وهذا ما كان واحد يستمتع بالدنيا هذه ويرمي عليه المشاكل، يرمي عليه اللام، يرمي عليه هذا البوليتيك وهذا القيل والقال. ما ينفع والو. شوفوا هكذا دخلوا في دياركم، faites votre ménage. شوفوا انايا moi je fais mon ménage, je vous cache pas. moi je suis une femme qui fréquente pas les gens. انا ما ندصرش الناس، ما نروحش عند الناس. وإلا رحت فريمون مناسبة ولا مي سان بلوس. واحد يسمع الموسيقى يخدم شغله. خدموا شغلكم في دياركم يا نساء، ريحوا في دياركم. شوفوا occupez-vous de. Il y a beaucoup de trucs, il y a beaucoup de choses dont on peut s'en occuper et qui passent quelquefois هكذا à côté. واحد لازم يستغل بيهم ويصلي ويصوم ويستغفر ربي سبحانه ويستنى الموت. وي واحد يهضرها سان فرانشمون بلا ما كنا نخافوا في الاول وكامل نهضروها. مي دركا ما يلزمش نخافوا باسكو راهي بزاف. ربي يحفظنا ويسترنا ويستر جميع مواتنا ولا يرحم مواتنا موالينا الله يرحمهم اللي ماتوا هما في العز، ما ماتوش في وقت كيما هذه صعيبه بزاف. بون فوالا هنايا اون ريفيان. شوفوا هنايا لو بلان دو ترافاي. Aujourd'hui, j'ai fait un ménage à la cuisine. Donc, c'est une routine comme d'habitude. Voilà, Naya. Après, j'ai nettoyé mon plan de travail, Naya, parce que, attention, c'est un petit peu des endroits qui m'aident واحد ما ينظفهم. وكاين حاجه واحد الناس ما تنساوهم، هاد لي بريز هادو لي بريز دو تير وهاد كامل il faut les nettoyer. علاش؟ باسكو واحد يحط يديه à chaque fois كاع. دونك اتونسيون il faut toujours واحد يجوز عليهم هكذا شويه هكذا ليجي. اتونسيون بالك الماء مانيش ما ندير لكم ما نبعثكمش للسويسيد. attention l'eau tout ça. Donc il faut de temps en temps il faut passer un coup de chiffon. هنا bien sûr les bacs هادو اللي نغسلوا فيهم وكاع il faut toujours aussi les désinfecter. Voilà, هذا هو واحد il passe le temps. Les femmes passez le temps à faire votre travail, à vous occuper هكذا de votre intérieur. خيملي هكذا تبقاو هكذا شاغلين بالناس وشاغلين بالبوليتيك والقيل والقال. خليكم لهذا التمسخير هذايا هكذا. خدموا دياركم، خدموا ولادكم، خدموا voilà votre famille. Si vous avez du temps هكذا aller faire des visites surtout aux personnes âgées. واحد اللي ينجم يروح يطلع على مواليه يطلع على عائلته. et voilà il faut rester à la maison et c'est tout. et tout en bien sûr tout en faisant très attention à votre santé. شوفوا هنايا انا عندي هذا البرودوي هذايا تاع لو فور مي il fait vraiment briller هكذايا هاد les robinets وكامل. voilà donc ça fait vraiment briller. شوفوا هنايا صابغي وتنحي كامل هذاك بون كان سبك ولا حاجه ولا. دونك اي سا ديزانفيكت. ما جادور سا. تم لي روبيني تاعي يبري فوالا كومونس ا بريي اي سا مي في فريمون بليزير. كي تكون عندنا حاجه هكذا بروبر نقيه كاع سي بو دو لا ريغاردي، سي بو
moi j'aime bien. Je vous cache pas انا نحب نشوف حاجه هكذا نقيه مرتبه كاع باش واحد المورال تاع واحد يكون مليح. ايماجيني واحد يكون ديجا يكون بون الى كالكو تروك كالكو بتي بروبليم في حياته ولا كي يزيد يشوف هذيك الروينه في دارو راسو يترون. شوفوا هنايا هاد لو روبو هذا انا دائما ندير فيه هادوك لي تاع comment dirais-je, je sais pas comment qu'on appelle ça franchement. تاع اش تاع واسمو تاع لي تاع الروبو هذوك جو لي مي توجور على الانتيريور باش ما يتوضروليش تاع لي باتور tout ça. Donc مرات يتوضرولي ديجا j'en ai perdu 2 alors ça suffit. فوالا هنايا من بعد واحد ينظف ويحط هكذا الالكتروميناجي نتاعو تاعنا سورتو حنا لي فام كامل باش نصيبوهم دائما هكذا اكوتي. مو جي با بوكو دو بلاكار، ما عنديش بزاف لي بلاكار في لا كوزين تاعي في لا كوزين تاعي. دونك جو سوي كالكو فوا اوبليجي باش نحطهم هكذا نصيبهم كامل اكوتي دو موا. ميم بور ما في هكذاك ثاني كي تجيوها قراب يجيوها c'est plus facile d'avoir accès. Voilà, بلا ما واحد يضل يقربع ويحل ويغلق. voilà مرات كاين دي كويزين اللي ندخلي ليهم نصيبهم فيد فريمون لي بلان دو الخافاي تاعهم فارغين ما فيهم حتى حاجه. c'est vraiment agréable. peut-être qu'ils ont beaucoup de rangements, ils ont beaucoup de placards. Mais par contre, كيما حنايا هكذا ما عندناش بزاف لي بلاكار. donc on est obligé de les poser هكذا juste à côté de nous. كيما une cafetière نستعملوها دائما، كيما لا بويوار نستعملوها، لي روبو نستعملوهم دائما بيان سور مي لي زوتر نو. فوالا لي حاجات اللي ما نستعملوهمش كيما لي ماشين تاع لي بانيني تو سا نو، هذوك نخليوهم غير نهار اللي نسحقوا نجبدوهم. فوالا donc on passe le temps هكذا les filles ou bien les femmes ولا on passe le temps هكذا à travailler à ranger notre foyer notre intérieur. هذا هو الصح. خير ملي تبقاو هكذاك شادين التليفونات وتقصروا وتحكيوا وتخرجوا خباركم وتخرجوا يا ناس خبيوا سراركم، خبيوا ما كان لها تبداو تحكيوا هكذا. واحد يحب يشتكي ربي سبحانه هو السميع، هو اللي يسمع، هو ماشي الناس. قالك كاين مثل اللي يقول ماشي مثل يقول بلي شكاية الناس غير فضيحة. دونك اوتون واحد يشتكي ربي سبحانه entre temps هكذا on oublie. vous voyez quand on s'occupe هكذا de notre maison de notre intérieur, faire comme ça rendre notre atmosphère vraiment agréable. الدنيا ما فيها فرانشمون الدنيا ما فيها. فوايي لي في هنايا عندي هنايا بون كيما راهم بزاف هادو راهم يتباعوا سي تري تري بيان. جو تروف كو سي فريمون تري شيك هكذايا باش واحد هكذا يدير لي رونجمون هادو تاع هاد les produits ménagers. Mais attention, dernièrement j'ai eu un gros problème. حاجه ما حكيتها لكمش عليها. j'ai eu un gros problème de santé على جال هاد les produits هادو. surtout هذا اللي نبين لكم تكثرت واحد النهار et j'ai eu un problème de santé et بقيت هكذاك واحد اون سيمين ولا شحال وانا في الفراش. فوالا تخلي في عينيا et puis bon j'avais un problème. voilà faut faire très attention. هاد لي برودوي هادو راهم très dangereux. الا عندكم دراري ولا عندكم هكذا دي زونفون كاع يفو لي زيفيتي قد لي تنجموا بعدوا عليهم. بون كيما راكم تعرفوا انا ما عنديش جي با دو بيبي جي با دي زونفون مي نخاف اون سي جامي كش واحد يجي ولا هكذاك مغفله عندي وي سي بون على بورتي. دونك ردوا بالكم كي تشريوهم هادو لازم تقراو تري بيان واش راه مكتوب في لو دو تاع هاد لو فلاكون. c'est vraiment un danger. راهم بزاف الناس ماتوا من هاد لي برودوي هادو. راهم بزاف الناس يعني طاحوا فراش من هاد لي برودوي يعني وصلوا حتى للموت. alors faites très attention. نعرف وحده هكذايا راهي هنا في اليوتيوب que j'adore. c'est une femme que j'adore et que j'apprécie beaucoup. دير vraiment دير لنا des produits naturels كيما الخل كيما
فريمون elle passe des trucs super sympas كيما حنايا تاع بكري كيفاش كانوا موالينا كاع. مي دركا الحالة تطورت وكاع واش تحبوا ولينا نشريو هاد لي برودوي qui sont très nocifs pour la santé, pour les mains, pour alors autant واحد ينقص منهم بالبزاف ما يكثرش منهم في الدار باسكو ils sont dangereux. Voilà, ils sont très dangereux. Donc انا هنايا نديرهم هنا هاد داخل لو بانيي ميم هدايا لو شيفون دو بوسيير وكامل اي جو لي رونج ونحطهم نهار اللي نستحقهم نصيبهم جوست à côté de moi sans faire sans les chercher. Voilà, هذا هو هذا لو برودوي هذا اللي فريمون وصلني للسبيطار اللي فيه ما حكيتهولكمش. il y a à peine quelques jours, hein, ça fait pas longtemps. Alors je pouvais même pas respirer, j'avais franchement d'aller une allergie في عينيا d'aller moi et ma fille احنا في زوج قريب ما وصلنا بعيد الشر المحال. alors ردوا بالكم من هاد لي برودوي. انا اون فوا لا بروميير وقيلا ولا لا دوزيام دو مي فيديو كنت درت لكم كاين كيما هاد لي تروك ان اسيي وكاع سي تري فاسيل دو لي زونتروتونير. هي غير بشويه هكذا تاع ان بو د سابل ولا تحكموا التراب تاع بو دو فلور ولا تحكوا vous allez voir كيفاش تولي بلا ما واحد يلعب بلا سونتي تاعو. هادي جو فو بارل en tant que يعني comment dirais-je voilà, oui, je dis que c'est bien, mais le fond, en tant que personne que j'ai vraiment, je suis tombée dans le piège le produit. Franchement, je suis tombée dans un grand piège, franchement, un piège incroyable. Voilà, alors voilà, ça il fait briller comme tu ça fait briller mais très dangereux كيما دركا هم لي ماسك وكاع واحد يقدر يدير ان ماسك ولا يدير لي كون بور لي زوتيليزي. من بعد لهنايا بيان سور شو رونطري دو ما شامبر و فرشت الفراش تاعي. كيما نعرفوا البنات لازم المضربه تاعنا لازم يفو لا روتورني تاعنا ولا تاع دراري ولا تاع مطارح وكاع اتونسيون باسكو كاينين هذوك لي يشدوا لا بوسيير وكاع ويديروا دي الرجي. alors il faut toujours ne serait-ce que 2 fois par semaine واحد يدور le matelas نتاعو pour éviter كامل هاد لي الرجي اللي نعرفوهم يديروا المرض tout simplement. surtout on choisit يامات كيما هادو تاع السمش وكاع لازمنا دايما نفتحوا لي فناتر تاعنا. La première des choses à faire, c'est que j'ouvre mes fenêtres, j'ouvre mon balcon. يبداو يزقيو عليا هكذا ما في تبدا تزقي عليا كاع. Mais ce n'est pas possible, je ne peux pas. لازم نفتح. Il faut surtout ouvrir الوقت اللي قبل ما تكون ما يبداو هذوك لي فاتور ويبداو. دونك يفو لو ماتان دو بونور واحد يفتح التواقي تاعو باش يكون الهواء هذاك نقي لو بروميير. ماشي حتى كي تبداو الطوموبيلات والغبابر وحالتكم حالها كاع باش تروحوا تفتحوا لي فينيتر. او كونترير هذاك الوقت يفو فيرمي. فوالا هنايا ابري شو رونطري دون ما كويزين اي جو ريفليشيسي واحد مرات تتلف له ما يعرفش واش يطيب. دونك جي فوالا جي بري ما مارميت هكذا جافي دو بولي هكذا اللي كان عندي في الكونجيلاتور ودرت له هكذا شويه بصل درت له الرند درت له شويه توم. فوالا درك تشوفوا دونك سي دو ري. فوالا حبيت اليوم ندير الرز دونك درت الرز اليوم بالدجاج. فوالا دونك هكذا شويه تاع الزيت et le tour est joué. Voilà, il faut toujours réfléchir واحد لازم يخمم ويرتب راسو ويرتب عقلو باش pour préparer un plat pour la famille. ومن بعد هنايا فوالا درت فوالا هنايا جي بري درت الثوم هكذايا سي تري بون كيما نعرفوا الروز ولا لي بات ولا كامل يحبوا الثوم. moi j'aime bien cuisiner avec de l'ail, je sais pas mais j'adore. jamais يخطيني, j'ai toujours de l'ail chez moi. هلا ومن بعد كيما راكم تشوفوا هنايا
دونك الثوم البصل الزيت والرند دونك دي زونيون du laurier un peu d'huile un peu ouais de l'huile et puis voilà de l'ail شوية تاع الملح وفلفل كحل du sel il faut saler poivrer et bien sûr كيما نعرفوا فوالا هنايا درت لها شويه الجنجبير الكركم فلفل كحل فوالا الكركم فلفل كحل والملح والزعفران malheureusement هذاك الزعفران تاع الشعره سي با ايفيدون اون لو تروف با اون لو تروف رارمون دونك انا درتلو الزعفران هذايا كيما نعرفوا بلي الروز يحب بزاف الزعفران وشويه هكذايا نص غرفه هكذايا تاع طوماطيش او بيان لي طوماط كونسونطري ومن بعد لي في بون درتها فوق النار تو سا بعد انا هنايا عندي تو لي جور جو في سا عندي ديما سنيوه هكذايا وين نحط فيها ديما هكذا الي توجور بخيت توجور هكذا مغسوله ممسوحه نقيه تاع الدار ستادير تاع موالين الدار او بيان كاش واحد هكذا موالين الدار مون فخير مي فخير ولا مي نياس ولا يدخلوا هكذاك بغفله اي سي بو دايما جي توجور ان بلاطو تاع سنيوه هكذا مواجده ومحطوطه سور لا تابل تو لي جور وقت ما يدخل واحد عندي يصيب هاد السنيوه واجده فوالا دونك من بعد il me reste plus qu'à leur préparer un café je fais toujours ça هادي تراكم وهدايا بيان سور هذا الفنجان بيان سور تاع قهوه كحله واحد يحب قهوه كحله واحد سي لصحاب الدار فوالا ماشي رضياف بيان سور لصحاب الديار كي تصحاب الدار تدخل اختي هكذاك بغفله ولا يدخل مون نوفو ولا يدخل مون بو فرير بون جو بارلو ماري دو ما سور باسكو مي بو فرير يفيف ان فرانس دونك سي بو دايما حاجه واجده هكذايا سي بو سنيوه واجده اي موا سا مي في بليزير سا في بليزير تكون عندي سنيوه هكذا واجده وما ننساوش بيان سور في السنيوه لازم ديما يكون عندنا كيسان تاع الماء كنت البارح اللي فيه كنت وجدت ان بسكوي ما وريتهولكمش فوالا البنات هاي الطابله واجده هاو الروز واجد هاي يجي فيه ان بو دو فريت و هاوليك انايا هنا جي تروفي لي جو هاد الكازوز هذا شوابس سي با ايفيدون دو لو تروفي مي اليوم راني صبتو فوالا فرحت هكذا العائله تاعي افيك ان بو دو فريز اون سالاد فوالا ان بو دو وهذه هي الطابله تاعنا وهذا هو الفطور تاعنا البنات ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بهاد لا فيديو وان شاء الله تكونوا استفدتوا منها surtout j'espère que vous avez pris des notes et j'espère que ça vous a plu البنات كامل خوتي خواتاتي كامل راكم تشوفوا نقول لكم ان شاء الله يا ربي نتلاقاو في فيديو واحد اخرى وتكون ان شاء الله متنوعه نقول لكم تهلاو في روحكم و سورتو في لا سونتي تاعكم لي في لي غارسون نقول لكم بقى على خير يا الحرين يا الحرات.